الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. رئيس الحفلة والضيوف الكرام والأساتذة الأجلة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أريد أن ألقي أمامكم كلمات حول موضوع المعجزة الخالدة. إخواني في الله، القرآن هو معجزة عظيمة ومعجزة خالدة إلى يوم القيامة، وأنزله هداية ورحمة للعالمين ليخرج الناس من الظلمات إلى النور. وقد اقتضت حكمته سبحانه وتعالى أن يكون نزوله في أعظم الأزمان وأشرف الشهور، كما قال تعالى في كتابه الخالد: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أيها المستمعون الكرام، القرآن هو معجزة عظيمة ومعجزة خالدة إلى يوم القيامة، كما قال تعالى في كتابه الخالد: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وقد تحدى القرآن الكريم الإنس والجن ليأتوا بمثله فلن يستطيعوا، كما قال تعالى في كتابه الخالد: قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. أيها السادة يا شباب المسلمين، القرآن هو معجز بأسلوبهم وألفاظهم ومعانيهم وتأثيرهم. ومن المعلوم أن لهذا القرآن ما يشبه السحر في تأثيره على النفوس والقلوب. ومن الثابت تاريخيا أن التأثير كان له فعله في نفوس المؤمنين خاصة وفي نفوس المؤمنين عامة. والآن بعد تعقب الشهور والسنين والقرون والأزمان لا تزال للقرآن جدة ولا يزال له تأثير، بل زادت قوة وحجة.